أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط المغضوب عليهم ولا الضالين. أنا فضلت أصلي كده 20 سنة. لو بتصلي كده دي مش صلاة، بدخلها زي ما بطلع منها. واستغفر الله العظيم كنت مش بكره الصلاة، اللي هو خلينا نصلي ونخلص، مش هي فرض يلا نصلي ونجري، ولا بخشوع ولا بحاجة. استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم على كل صلاة باظت بالشكل ده. وفضلت 20 سنة بصلي بقول هو الله أحد بس، ويا ريتني بقولها عدل. واحد رسول الله المودة وما يكون كفوا أحد. دي كانت الإخلاص، دي الإخلاص. لا إله إلا الله. ودي كانت الفاتحة، دي قفلة. لو بتصلي كده مش صلاة، مش صلاة. الصلاة اتضح انها والله العظيم لما بدأت اصلي بخشوع، ودي من الحاجات اللي نلتها بالصلاة على النبي. كتر الصلاة على النبي يا لهوي هتفتح لك خير الدنيا والآخرة. يا لهوي الدنيا والآخرة والله في موضوع الصلاة على النبي ده. بدأت اخشع في الصلاة فبقيت احس بيها. اتضح انه كنز وانا مش دريانة. بقيت اعمل زي ما الرسول صلى الله عليه وسلم بيقول. انا ما كنتش اتخيل ان ممكن اعمل ده. بقيت قال ايه؟ قرة عيني في الصلاة. انا مش فاكرة هو قال ايه بالظبط. وجعلت قرة عيني في الصلاة، تقريبا قال كده. انا مش متأكدة، بيكتبوا لي. والله بقيت لما بزعل اقوم جري على ربنا واسجد واعيط، اقول كل حاجة تحت في السجود، ما اقولش الحاجة لحد، ما اشتكيش لحد. وما قالوا له يا رب شفت انت شايف يا رب حصل كذا وكذا وكذا وانا عايزة كذا وكذا وكذا، وعيط واصحى والله العظيم واطلع من السجود بتنفس من جديد. ايه ده؟ عندنا كنوز احنا مش داري، احنا مش مقدرين والله الكنوز اللي عندنا. لا وايه، انا النوافل دي ما كنتش بقرب منها. نوافل ايه؟ مش لما كنت اصلي الفرض الاول، مش لما ابقى اشوف فردي الاول ابقى اصليه. انا كانت الفجر بايظه والعشاء بقى، ما انا كان الفجر، انا قلت لكم ان الفجر كان عندي ما متكنسله، والعشاء ما انا راجعه تعبانه من بره بقى، فمعلش نصليها بعدين، او بستهبل واقول خلاص هصليها قبل الفجر. اصحى بص الشيطان وألاعيبه هبقى اصحى قبل الفجر اصلي العشاء، وقال يعني قيام بالمره عشان نصلي قيام. لا ده بيتصلى ولا ده بيتصلى. وبما اني بره البيت فممكن بقى ما انا مش لاقيه مكان اتوضى، ففين صلواتي؟ انا مش لاقياها. يا نهار اسوح، انا كنت قاطعه الصله خالص بيني وبين ربنا. يا لهوي ربنا بيقول اني عاهدته بما معناه، عشان مش فاكره الحديث، اني ده حديث قدسي اظن، انه ليه عندكم بما معناه ليه عندكم 5 صلوات وليكوا عندي عهد. ما صليتش ال5 صلوات مالكوش عهد عندي. يا لهوي يا خرابي. تخيل انت كده في الاخر يقول لك مالكش عهد عندي، اقعد على جنب كده. يا لهوي يما، يا لهوي يما. ولما بدأت اصلي النافله السنن يعني والرواتب والضحى يا ربي انا مش عارفه اقول لك الخير والبركه وحب ربنا والتيسير. انا كنت بشوف يا رب استغفر الله العظيم على الجهل والغباء. انا كنت بشوف ان الصلاه تضييع وقت، اللي هو يلا عشان ما عنديش وقت اصلي، فلا معلش هكنسل الصلاه. ما فيش حاجه كان فيها بركه خالص. وقتي ضايع في الهلك، عماله زي اللي بيجري في مكانه. انتي بتجري وبتعملي مجهود بس في مكانك، بتروحيش في حته. ده كنت انا. ولما بدات اصلي فوق الصلوات كمان نافله، كل حاجه بقت تيجي لوحدها. اللي انا كنت عماله اجري وحوالين نفسي واتشقلب كده على الحيطان وعلى الاسقف عشان انوله، بقى يجي لوحده كده، بيجي لوحده. ايه يا رب ده؟ ايه يا رب ده؟ صلاتك يا بنتي والله، صلاتك فروضك. في حديث قدسي اني ما فيش حاجه احب عند ربنا مما افترضته عليه. وبما معناه بقيه الحديث انه ويفضل العبد يتقرب الي بالنوافل حتى احبه. فاذا احببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها. ولئن سالني لاعطينه، ولئن استعاذني لاعيذنه. في ايه اكتر من كده؟ يعني عايزه ايه تاني؟ ملك الملوك بقول لك ايه ده في حمايتي. ده في نفس الحديث القدسي اني من اذى لي وليا فقد اذنته بالحرب. تخيلي كده واحد كبير جبار ولله المثل الاعلى يقول لك ده في حمايتي، اللي يجي جنبه اكله بسناني.
تخيلي ملك الملوك فوق من سبع، يا ربي، من فوق سبع سماوات على العرش بيقول اللي يجي ناحيه حبيبي ده ولي الله، يعني حبيبي. اولياء الله، انت ممكن تبقي ولي من ولي الله وانت ما تعرفيش. اولياء الله سيبك من الكلام الفاضي اللي بيروحوا يبوسوا الايادي والهبل اللي بيحصل ده. ولي الله ما بيقولش انه ولي. ولي يعني حبيب الله، يعني ربنا بيحبه. عايزه تبقي ولي من الاولياء اللي لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، اللي انا واخده منها الايه بتاعت لهم البشرى في الحياه الدنيا وفي الاخره. انت ممكن تبقي ولي وانت ما تعرفيش. متخيله بايه؟ بفروضك اللي ربنا فرضها عليكي، وزودي حبه كمان. فرض عليكي ايه؟ صلاه، زودي كمان نافله. فرض عليكي صيام، زودي 2 وخميس كمان والثلاثه البيض. وشوف الخير والبركه والحب والتيسير. والله يا ربي على الخير، انا مش عارفه اشرح لهم. يا رب قول لهم انت. ايه مكتوب عليكي زكاه؟ زودي كمان حبه. الصدقه في كل حاجه فرض عليكي، زودي حته كمان من عندك. منه من الله عليكي، مش فضل منك. ده لو عملتي كده هيبقى ربنا بيمن عليكي بده، مش فضل منك، مش فضل مني يا رب، مش فضل مني، ده فضل منك انت منك انت، انك وفقتني لده وهدتني لده بعد الضلال والهبل اللي انا كنت فيه. في رزق احلى من كده؟ في رزق احلى من كده؟ ربنا يرزقكم زي ما رزقني، ويكرمكم زي ما كرمني، ويهديكم زي ما هداني، وينزل عليكم رحماته وبركاته وصلواته زي ما عمل معايا واكتر. والله تتمسوا بالخير. في امان الله.